انت كي يضيق عليك ربي وحده وتستنى ربي كش ما يفرج عليك، يزيد يضيق عليك الثانيه، تبدا تيأس، عاد تبدا تقول انا جيت وين نضربها راحت، ضربتها منا جات معوجه، زدت ضربتها منا جات معوجه، وين الباب اللي نروح ليه السوداء، واش درت ربي انا؟ كش ما كاين كذا، تفشل خلاص، تولي ما تدعي ولا دير حاجه، وهذا خطا. يعقوب راح الولد الاول، كي راح الثاني قال عسى الله ان ياتيني بهم جميعا، كي راح الثاني هو جاه الامل باش يزيد récupérer الاول ثاني، ثم تما زاد انبثق الامل اكثر واكثر. عندنا كل ما تتزير نزيدوا نروحوا عند ربي، خلاص تفتح الحمد لله، دوك تفتح. دائما عندنا امل في الله تبارك وتعالى. ان مع العسر يسرا، فان مع العسر يسرا، ان مع العسر يسرا. انه لا ييأس من روح الله، انه لا يقنط من روح الله. هذوما القنوط واليأس لا يعرفون محلا في قاموس الانسان المؤمن، ما عندناش احنا في حياتنا.